مكالمة من بوكريشه هي انا مكالمة فيها عندك يا سعاد طلقي راسك مني، ها العار، انا ما بغيتش نطلقك، انا ما بغيتش نطلقك، انا ما بغيتش نطلق منك اسعاد، انا باغيك اسعاد، انا بغيت تحضني على وليداتك اسعاد، انا بغيت علاش هو ما بغيتش نطلق؟ باش ما نشوفش حياة واحدة اخرى. داكشي علاش هو ما بغيتش نطلق، كيرغبني باش ما نطلقش، كيرغبني باش ما نطلقش. وها انتم الدليل انه مشاو عنده هو يطلقني وما بغاش يطلقني. ياك هادشي ماشي كذوب، مشاو رغبوه، مشاو هضروا معاه، حلحلوا فيه، حزروه، ياك ما كيخليو ما كيجمعوا ليه في الفلوس، ما كيخليو ما كيطمعوا فيه والو، لا جدوى من داكشي. قالوا له طلقها، قال لهم ما نطلقهاش، وانا معاه دار نفسي باش نطلق، ولكن ما نطلقش انا دابا. هو كيرغبني، حساب له غنطلق دابا، هو باغيني ما نطلقش دابا، ولكن كل واحد حسابه في راسو. دابا انا حسابي في شكل، هو حسابه في شكل، هو كيقول غنخدم بها وندير بها ونفعل بها وما نبغيش نطلق باش ما تشوفش حياة وحده اخرى، باش ما تزوجش مرة اخرى وحتى هي تعيش حياتها وتشوف وما عرفت ربي يسهل عليها في شي ولد الناس واحد اخر اللي يقدر يعوضها. هو دابا هكا كيقول وكينوي، ولكن انا ما نطلقش، عندي واحد الهدف واحد اخر، داكشي علاش ما نطلقش في هاد la période.